فرانسيس. سمعيني يا بنتي، كبرت وراني نخرف. لويزا. وابويا. شوفي بنتي راني عيان، هو 17 شكاره تاع l'engrais من الدكتور، تعرفي قوايمي راهم فشلانين. يحسن عونك بويا، راك تتعب، الله يقدرك. ايه الحمد لله كي لقوا الناس اللي يحسنوا لنا العون. سعودة شوفي بنتي قري، راه عندك استخبارات يا بنتي، زيري روحك. لويزا قري اختك، بركيني من المسلسلات، هي قري اختك اسعدي بنتي. صح ابويا، كونك هاني بويا، غادي نقريها. هيا تصبحي بخير بنتي، تصبحي بخير. صباح بخير بويا. يا هاتي مسعودة. استغفر الله. حلي راسك، غدوة عندك استخبار. الو، وخالتي لويزا معاكي، راكي غاية الحمد لله، وانتيا؟ مسعودة راها حدايا، راها غاية. زينب تانيك راها بخير عليها. راكي عارفة بويا غير مع الضاوية لاتي، ما تخميش، انا راني واقفة لهم كيما سمرشحة. اقرا قرايتك على كي تشوفي فيا. من بعد خالتي، ماشي عندك الاختبارات، اقرا قرايتك. يا ابويا اخي، يا ابويا اخي، صوفي راني قاسي، ما قديتش يا ابويا خي، ما قديتش. مني مرأة، مني راجل، هاكا ماشي راضين عليا. يا زلخة خيتي، يا زلخة خيتي، رحتي وخليتيني قاسي. وكان انا مت، انت ما تزوجيش، تتزوجي، هذه هي سنة الحياة. حملتني راني خلوني نتزوج، انا كنت نجيب لهم نص ام، ماشي ام، امها تقومهم وما يحسوش بداك الفراغ اللي خليتيه. واه راني جاي. ولدي نسيم، كي راك داير؟ عمي بلاحة كي راك؟ لاباس؟ ça va شوية؟ الحمد لله. الحمد لله. ما راكش خدام اليوم؟ لا اليوم راني repos. فت la brigade لقيت convocation تاع الجلالي ولدك. ايوا. À l'occasion كنت نجيبها لك direct. تفضل. Convocation جلالي ولدي جدارمية. الناس تعيط.